بس أنا يوم اللي بالبرنامج عملت مصيبة، شلون بلشوا إنه يحكوا عليه إنه هو هيك بيعمل أو بيعطي رشاوي ومدري شو. أنا دافعت له كثير، أنا كل هاي المشكلة كرماله مو كرمالي أساسا، مو أنا اللي عم بعمل كل هاي المشكلة كرماله. بس يوم اللي طلع يوضح عن الحلقة ما ذكر إنه لارا عملت شي حلو كرمالي. لارا كفو منا، لارا بنت أصلية معي، لارا كانت تحبني عن جد، لارا كانت تحترمني عن جد. ما ذكرني ب live مثلا. هاي شخص من الأشخاص حسين، كان في أشخاص تانية كمان طلعت وما ذكرتني بشي حلو. طب أنا يوم اللي عملت المشكلة كلها وصرت أبكي، طب وينك أنت؟ وين لما أنت طلعت توضح عن هاي القصة؟ حكيت عن البنت اللي أنت تخانقت معها بشكل حلو، وعن البنت اللي عملت مشكلة كرمالك ما حكيت شي. أنا ما قصدي شي غلط ولا قصدي شي والله، بس إنه أنا لما بذكركم أنتو بالخير، طب وينكم ما بتتذكروا الخبز والملح والشي الحلو؟ أنا مو مشكلتي مع فرح، أنا فرح ما في شي بيني وبينها، بس أنا مشكلتي إنه عنه مثلا هو ليش ما طلع حكى معي علي بصورة حلوة؟ قال ولا شي وصلني إنه هو قال ولا شي.